هذه البحيرة الضخمة خلفتها العاصفة المطرية التي أصابت حفر الباطن في 28/2 من هذا الوسم. السلام عليكم، حياكم الله في التغطية الثانية من وسم حفر الباطن 1441. يسمى هذا المكان بفيضة الجلت. الفيضة اللي هو المكان اللي يتجمع فيها الماء، والجلت تجويف صخري يفيض منه الماء باتجاه الفيضة. يبلغ طول البحيرة من 2 إلى 3 كيلو تقريبا، والعرض من 800 إلى 1.5 كيلو تقريبا. تبعد عن حفر باطن باتجاه الغرب قرابة 40 كيلو على الطريق الذي يربط بين رفحة وحفر الباطن. تعتبر متنزه موسمي لأهالي حفر الباطن والمرين عليها. والآن اترككم مع التصميم وانتظروا جديدنا. الضلع خشمه سال وشعبانها للجال، والنفد رويانه داني وقاصية. وين انت يا هاوي للبر ومخاوي، عجل علينا اليوم العزبة مطوية. البال جوازان والجو عزف الحال، يضرب لها قرمان بعيدة قاوية. ترى العمر ساعة ولا يمكن رجاعه، فل الحجاج اليوم سجم خطاوية. قم واترك الديرة وقم عالشقاقيرة، وجه على درب الخطوط الشمالية. في الختام ألف تحية لهالعائلة الرائعة اللي يعلمون ويغرسون في نفوس أبنائهم كيف نحافظ على بيئتنا الصحراوية، ونتمنى من الجميع يحذو حذوه وترقبونا في تغطيات شتوية.